من 2013 النادي الرياضي الصفاقسي مربحش الترجي في رادس. سيطرة مطلقة للترجي في المواجهات المباشرة على النادي الرياضي الصفاقسي، 64 انتصار مقابل النادي الرياضي الصفاقسي فاز على الترجي 49 مقابلة، والترجي ماركا في مرمى السياساس 183 هدف، والسياساس ماركات في مرمى الترجي 117 هدف. مقابلة بين صاحب المرتبة الأولى المكشخة ب 59 نقطة وصاحب المرتبة السابعة وفريق عاصمة الجنوب النادي الرياضي الصفاقسي ب 38 نقطة. وتو باش نبداو نحكيو في الرسمي. في المقابلة هذه باش نشوفوا عودة زوز ملاعبين، زوز فرق، يوسف البليلي من جانب الترجي الرياضي التونسي وأيمن الدحمان من جانب النادي الرياضي الصفاقسي. لكن عودة أيمن الدحمان أهم من عودة يوسف البليلي للترجي، لأنه فريق النادي الرياضي الصفاقسي مع أيمن الدحمان فريق، ومن غير أيمن الدحمان فريق عادي جدا باش ما نقولش ضعيف. لكن فريق السياساس للأمانة هذا العام يتميز ميلونج، الفريق ميلونج خليط بين طموح الشباب واللاعبين الجدد، كيما اللاعب كريستو القادم من فريق الأهلي المصري واللاعب المخضرم هشام بكار القادم من فريق اتحاد المنستيري. رغم أنه السياساس هذا العام في المرتبة السابعة والأمور ما تعجبش، لكن الفريق هو اللي باش يحدد هوية بطل تونس هذا العام. ينعم اللي سمعتوه. اليوم باش يلعب ضد صاحب المرتبه الاولى الترجي الرياضي التونسي، والاربع جاي باش يلعب ضد صاحب المرتبه الثالثه النجم الرياضي الساحلي، مراهن على البطوله سنه. معناتها النادي الرياضي الصفاقسي عنده مفتاح البطوله. صحيح الافكتيف نتاع الترجي العام هذا اقوى برشا ولا مجال للمقارنه مع الافكتيف نتاع النادي الرياضي الصفاقسي. المقابلات اللي مازالوا في البطوله بالنسبه للترجي الرياضي التونسي عباره على مقابلات نتاع كاس. باش نكونوا بطل بالحق عن جداره واستحقاق، مش نستناو في تعثر ولا هديه من فريق اخر.